أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنجاوب عن أسئلتكم عن القرفة، ولكن قبل البداية لا تنسوا دعم القناة باللايك والسبسكرايب. أهلا بكم. أحب شرب مغلي القرفة باستمرار، ولكنني أقلق حول مضارها إذا تم استهلاكها بكثرة، فهل يمكنني شربها يوميا؟ والإجابة هي شرب القرفة بكميات معتدلة له فوائد عديدة للجسم، ولا مانع من شربها يوميا في حال لم تتجاوز الكمية المسموحة، حيث أن الكمية المفيدة والآمنة التي يمكنك تناولها هي كوب واحد يوميا، بحيث أن الكوب يحضر من عود قرفة واحد لكل كوب من الماء. كما أنصحك باستشارة الطبيب إذا كنت تعاني من أي مرض مزمن أو تتناول بعض الأدوية. وإليك بعض الأضرار الناتجة عن استهلاك القرفة بكميات كبيرة وغير معتدلة. أولا، تحدث أضرارا في الكبد. ثانيا، تقلل السكر في الدم والذي يؤدي إلى الشعور بالدوار والإرهاق. ثالثا، تؤثر القرفة في فعالية بعض الأدوية مثل أدوية السكري ومسكنات الألم. رابعا، تسبب تقرحات في الفم. خامسا، تسبب مشاكل تنفسية مثل السعال وصعوبة التنفس. سادسا، تؤدي للولادة المبكرة. سابعا، تزيد من نبضات القلب. وأخيرا، ترفع درجة حرارة الجسم. أنا رجل سمين أتبع خلطة التنحيف بالقرفة، وأريد معرفة هل يمكن استخدام الأعواد نفسها لأكثر من مرة؟ والإجابة هي يجوز غلي القرفة حتى 7 مرات قبل أن تتحول إلى حامض الكبريتيك، حيث يمكنك غلي أعواد القرفة قليلا لمدة دقيقتين على نار متوسطة ثم تركها قليلا حتى تبرد. ومن الجدير بالذكر أن أعواد القرفة لا تفسد ما لم تصلها الماء أو تترسب عليها أي مواد أخرى، حيث يمكن تنظيفها بكل بساطة. وللقرفة فوائد متعددة، حيث أنها تحتوي على مضادات الأكسدة وتمتلك خصائص مضادة للالتهابات والبكتيريا والفطريات. لاحظت وجود قمل في شعر ابنتي الصغيرة إثر عدوى أصابتها من المدرسة، فهل يمكنني معالجته بوضع القرفة على شعرها؟ والإجابة هي نعم، يمكن للقرفة أن تقضي على القمل، وذلك لخصائصها المضادة للطفيليات، وذلك حسب تجارب الكثير من الناس. ولكن هذه الطريقة تفتقر للمزيد من الدراسات المؤكدة لاستخدامها، وتبقى العلاجات الطبية ذات نتائج أسرع وأفضل. وإذا كنت من محب العلاجات البسيطة وغير المكلفة وكذلك التجارب المنزلية، بإمكانك اتباع الخطوات التالية للتخلص من القمل باستخدام القرفة. أولا، أضيفي ملعقة كبيرة من القرفة إلى مقدار كوبين من الماء المغلي. ثانيا، ضعي الخليط على فروة رأس ابنتك ودلكيه جيدا. ثالثا، انتظري لمدة ساعتين ثم اغسلي الشعر بالشامبو والماء. رابعا، مشطي القمل الموجود على الشعر بمشط ذات أسنان ناعمة. وأخيرا، كرري العملية حتى تحصلي على نتائج مرضية. ما هي فوائد القرفة للشعر؟ وهل تساعد في منع تساقطه؟ نعم، تقدم القرفة العديد من الفوائد للشعر، حيث أنها قد تساعد في تقليل تساقط الشعر، وذلك من خلال مساهمتها في تحسين الدورة الدموية لبصيلات الشعر. ويمكن استخدامها بوضعها كمسقط للشعر، حيث قد يساعد استخدام القرفة في الآتي. أولا، تحتوي القرفة على مكونات ذات خصائص مضادة للفطريات والالتهابات، حيث يلطف من حكة فروة الرأس ويمنع تكون القشرة والتهابات الجلد الدهني. ثانيا، تحارب القمل وتقلل من وجوده في الشعر. ثالثا، تساهم في منع تساقط الشعر والحد من الصلع. رابعا، تخفف الثعلبة، حيث تبين أنها قد تساعد في تحفيز نمو الشعر في حالات الثعلبة عند الرجال. خامسا، تحسن نمو الشعر وكثافته وزيادة طوله. وأخيرا، تحتوي على فيتامينات ومعادن مفيدة للشعر كفيتامين أ وفيتامين ج. ولكن لا تغني القرفة عن مراجعة الطبيب، خاصة في حال كانت مشكلة تساقط الشعر قد ظهرت منذ مدة طويلة، فهذا قد يشير إلى الإصابة بحالة طبية كالإصابة بنقص بعض الفيتامينات أو فطريات الرأس، ويحدد الطبيب في هذه الحالة طريقة العلاج المناسبة. أشكو من التهاب في اللثة وأرغب في علاجه دون الذهاب إلى طبيب الأسنان، فهل تساعد القرفة في علاج التهاب اللثة؟ والإجابة هي نعم، من الممكن استخدام القرفة من أجل علاج التهاب اللثة، وذلك استنادا إلى التجارب والبحوث والدراسات العلمية، حيث تبين أن لزيت القرفة تأثير واضح وفعال في علاج التهاب اللثة، وذلك لأن زيت القرفة يعمل ضد سلالات البكتيريا المختلفة التي ينجم عنها التسبب والمعاناة من التهاب اللثة. ويمكن أيضا استخدام القرفة كغسول طبيعي للفم للحصول على رائحة جيدة للفم ونفس منعش لفترات طويلة خلال اليوم. وفي النهاية، لابد من نصحك من الذهاب إلى طبيب الأسنان من أجل تشخيصك بشكل جيد وصحيح ولإعطاء العلاج اللازم، لأنه في حال تأخره من الممكن أن يترتب عليه بعض الأضرار والمضاعفات الصحية الأخرى.
أحب شرب القرفة، فهل يمكنني شربها أثناء الدورة الشهرية أم أنها قد تتسبب في إيقافها؟ والإجابة هي لا تتسبب القرفة في إيقاف الدورة الشهرية، بل على العكس، فإن مشروب القرفة لديه عدة فوائد خلال الحيض. ومن هذه الفوائد: أولا، يقلل آلام الدورة الشهرية. ثانيا، يحسن من أعراض عسر الطمس. ثالثا، يقلل من النزيف خلال الدورة. وأخيرا، يقلل من الغثيان والقيء خلال الدورة الشهرية. ويوجد العديد من الفوائد الأخرى للقرفة، مثل: أولا، تساعد في طرد السموم من الجسم بسبب احتوائها على مضادات الأكسدة. ثانيا، تساعد في تقليل الكوليسترول في الدم. ثالثا، تقلل من السكر في الدم. وأخيرا، تساعد في تنزيل الوزن. ويمكنك صنع مغلي القرفة بالطريقة التالية: أولا، إضافة نصف ملعقة صغيرة من القرفة المطحونة إلى كأس من الماء المغلي. سمعت من جارتي بأن دهن زيت القرفة على الجسم يساعد على التخسيس، وأريد أن أتأكد، هل يساعد زيت القرفة على التخسيس؟ وهل هو آمن لدهنه على منطقة البطن عند الحامل؟ والإجابة هي لا يساعد دهن زيت القرفة على التخسيس. وبالنسبة لسؤالك الثاني، فلم ترد أي دراسات تؤكد أن زيت القرفة له دور في التخسيس، ولكن هذا ينبع من الاستخدام الشائع بين الناس، ولكن لا يدعمه أي دليل علمي. وأما بالنسبة لأمان دهنه على بطن الحامل فلا يجب ذلك، فزيت القرفة هو مستخلص مركز من القرفة، وقد يسبب تهيج وآثار جانبية على بطن الحامل، ويجب الحذر والانتباه منهم. وأود أن أنوه أيضا بتجنب تناول زيت القرفة، وذلك لأنه غير آمن وقد يسبب أعراض جانبية، ومنها: أولا، التقيؤ. ثانيا، الإسهال. ثالثا، الدوخة. وأخيرا، التهيج للمريء والمعدة. أنا امرأة أبلغ من العمر 56 عام، وأعاني من الأرق وعدم النوم في الليل، وأحاول عدم تناول المنبهات في الليل، وأرغب بمعرفة هل القرفة تحتوي على الكافيين، وهل أستطيع شربها قبل النوم؟ والإجابة هي لا تحتوي القرفة على الكافيين، طالما أنك لن تعديها بإضافة الشاي الأسود كما يفعل معظم الناس، حيث يحتوي الشاي على الكافيين الذي قد يزيد من الأرق، وعدا ذلك فهي مفيدة لصحة الجسم والوقاية من الأمراض. ورغم ذلك فقد تعيق القرفة نومك إذا شربتها قبل النوم، حيث أنها مضرة للبول بعد الشيء، الأمر الذي يستدعي الاستيقاظ لقضاء الحاجة ليلا أكثر من المعتاد. لذا أنصحك بشربها في ساعات النهار. وإليك بعض المشروبات الخالية من الكافيين التي تساعد على الاسترخاء والنوم: أولا، شاي اليانسون. ثانيا، الحليب الدافئ مع الزنجبيل. ثالثا، شاي البابونج. رابعا، شاي إكليل الجبل. خامسا، شاي النعناع. وإن لم تلاحظي أي تحسن على نومك بعد إيقاف المنبهات وتجربة بعض المشروبات السابقة فلا بأس من استشارة الطبيب. أرغب في تحسين صحة معدتي، وللقرفة فوائد كثيرة، ولكن هل تناول القرفة مفيد للمعدة؟ والإجابة هي: للقرفة العديد من الفوائد للمعدة والجهاز الهضمي ككل، وذلك عند تناولها بكميات معتدلة وعدم الإفراط في ذلك. ومن فوائدها: أولا، التقليل من حرقة المعدة وخاصة بعد تناول الطعام. ثانيا، تحتوي على الألياف التي تساعد على الهضم. ثالثا، تساعد على التخلص من الغازات. وأخيرا، تعمل على تهدئة القولون. ولكن إذا كنت تعاني من قرحة المعدة فتجنب تناولها لأنها تزيد من أعراضها. وإليك بعض النصائح التي تساعدك على الحفاظ على صحة معدتك. أولا، تجنب تناول الوجبات قبل النوم، وأن تكون آخر وجبة قبل النوم بساعتين. ثانيا، قلل من التوتر والضغط النفسي قدر المستطاع. ثالثا، تناول الأغذية الغنية بالألياف مثل الشوفان والتفاح والكمثرى. رابعا، تناول الخضار والفواكه. خامسا، اشرب كميات كافية من الماء. سادسا، احرص على النوم جيدا. سابعا، تجنب الأطعمة التي تسبب عدم ارتياح لمعدتك. وأخيرا، مارس التمارين الرياضية المناسبة. لا أعاني من أي أمراض تتعلق بالضغط، وأقوم بشرب مغلي القرفة في الشتاء، ولكن مؤخرا لاحظت أن ضغط الدم لدي بدأ بالارتفاع، فهل لمغلي القرفة أي علاقة بارتفاع ضغط الدم؟ والإجابة هي: لا يرفع مغلي القرفة ضغط الدم، بل على العكس من ذلك. تشير بعض الدراسات إلى أن شرب القرفة أثبت فعاليته في تخفيض ضغط الدم، حيث أنها تساعد على توسيع الأوعية الدموية، الأمر الذي يؤدي لنزول الضغط. لذا تستطيع شرب مغلي القرفة ليساعدك على تخفيض ضغط الدم لديك بمعدل كوب إلى كوبين في اليوم الواحد. أما بالنسبة لمشكلة ارتفاع ضغط الدم لديك فعليك متابعة القراءات مرتين يوميا لمدة أسبوع، مرة صباحا بعد الاستيقاظ مباشرة، والأخرى مساء قبل النوم. وفي حال ارتفاع القراءات أكثر من 90 على 140 يجب عليك مراجعة الطبيب المختص لعمل الإجراءات اللازمة. ولا تنسي أن تهتمي بنظام الأكل لديك، وأن تحاولي التخفيف من الأملاح قدر المستطاع. وأنصحك أن تحاولي الابتعاد عن التوتر والقلق، لأنهما يؤثران بشكل كبير في قراءات الضغط لديك.
أعاني من التهاب حاد في المهبل، فهل يمكنني استخدام القرفة في علاجها؟ والإجابة هي نعم، قد يفيد استخدام القرفة في تخفيف التهاب المهبل، لأن القرفة تحتوي على مضادات الأكسدة ومركبات مضادة للالتهابات التي تسببها البكتيريا والفطريات، ولكن لا توجد أي أدلة علمية أو دراسات توضح طريقة استخدام القرفة لعلاج التهابات المهبل أو الجرعة المناسبة منها، ولكن بشكل عام تشمل طريقة تناول القرفة الخطوات التالية: أولا، اغلي أعوادا من القرفة في الماء. ثانيا، قومي بتغطيتها لفترة من الوقت. ثالثا، يمكنك إضافة العسل أو الكركم لمغلي القرفة لإضافة النكهة، ولكن أنصحك بزيارة الطبيب حتى يتمكن من تحديد نوع الالتهاب لديك إذا كان سببه فطريات أم بكتيريا ليصف لك العلاج المناسب لهذه الحالات. فتناول القرفة قد يخفف من الأعراض بصورة بسيطة، ولكنه لا يغني عن زيارة الطبيب ولا يكفي وحده للتخلص من هذه الالتهابات. بدأت مؤخرا أشعر بشحوب لون وجهي، فنصحتني صديقتي باستخدام ماسك القرفة، وبعد سماع نصيحتها واستخدامه أصبح وجهي أحمر وأشعر بحرقة. فما علاج هذا الإحمرار؟ والإجابة هي القرفة من الأعشاب اللاذعة والقوية، ولا ينصح باستخدامها بشكل مباشر على البشرة. ولعلاج الإحمرار أنصحك باستخدام المكونات التالية بشكل مباشر على بشرتك حتى تساعد على تقليل الإحمرار بشكل فوري، مثل: أولا، شرائح الخيار. ثانيا، العسل. ثالثا، جيل الصبار. رابعا، كمادات شاي البابونج. خامسا، ماسك الشوفان والخيار. سادسا، ماسك مهروس الأفوكادو مع زيت اللافندر أو زيت جوز الهند. وأخيرا، ماسك العسل واللبن. وفي حال استمرار ظهور الأعراض لديك وعدم تحسنها فيجب التوقف عن استخدام أي ماسك والتوجه إلى الطبيب مباشرة للحصول على العلاج المناسب. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالحلقة وترك رأيكم في التعليقات وتفعيل زر الجرس.